شو حبيب القلب هون؟ يا اهلا يا اهلا بالحبيب. امتى طلعت يا كونت كريستو؟ كيفك معلم عوني؟ عوني ما بدي جرسة. ولو يا سعدة، انا بجرسك هيك اشكال بجرسوكي. يعطيني مصرياتي والله مع جنود دوليبو. يا اهلا يا اهلا، كيف الهوش؟ اشتقنا له. ما حدا مانعك تزوره معلم عوني. وعم بتنكد كمان. والله مهضوم، الله يخلي اللي عم بيزوره، عم بشيل شقلي عنا. هات لشوف، ناولني وفل. جاي ارتاح شوي على السعدة، ما بدي وجع راس. مش بدي ناولك، بعدني طالع من الحبس. وجاي لعند سعدة؟ ما حدا بيجي لعند سعدة ايد لورا وايد لقدام. سعدة مش فاتحة جمعية خيرية للطفرانين والمقطوعين. مش هيك يا سعدة؟ سعدة بتديني، اسألها. قلت لكم حلوا مشاكلكم برات بيتي، الله يرضى عليكم. صافوا بعدين. أمرك سعودتي، رح نتصافى بعد ما صفيه. هلا إذا صفيتني يعني بيرجعوا لك مصرياتك؟ تصفية عن تصفية بتفرق. فوتوا شباب. شو فوتوا شباب؟ أي شباب؟ طول بالك معلم، بتفاهم. يا عوني شو اتفقنا؟